داريا 24/5، تزيين ساحات داريا والأشجار بصور معتقلي وشهداء داريا. ليش هون جنب الباص؟ يعني خلينا هون شوي، تعالي هون، تعالي. داريا 24/5. الله يقويكم، الله يقويكم. تزيين ساحات داريا بصور شهداء ومعتقلي داريا. لك مرقوني. ليش مش فيها صورته انت؟ صورتك كيف؟ ما فيك شيء؟